السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وبألف خير. وصلكم هذا الفيديو يبقاكم مهنيين، قولوا امين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وبسم الله بركة الله نبدأ الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. اليوم جبت لكم وصفة تقليدية جزائرية محضة. واش هي؟ عرفتوها؟ معكرة. حنا نقولها المعكرة، كاين اللي يقولها الرفيس التونسي، ما عرفتش علاش يقولها الرفيس التونسي. انا من نهار اللي نقع على روحي وانا ناكلها نعرفها بلي جزائرية. المهم وكاين اللي يقولها الكعبوش، وانتوما كي واش تقولوها في المنطقة نتاعكم. وقدام ما نبدلوا الوصفة فكرتوني اكو تنسوا les j'aime شيرات ولا ال like. اذا ماذا بيك اذا كنتي اول مرة تشوفي قناتي bien sûr وعجبتك ديري لي اشتراك وتفعيل الجرس وما تنسوليش ال like وال j'aime شيرات. هاني شفتكم. نبدو بالسميد ولا التشيشه، احنا نقولوا هاد التشيشه شيرات. هي normalement معكره تجي بالسميد المتوسط، بصح ماما السميد المتوسط تاعها راه يجي شوية رقيق، ما لو كان ديريه بالمعكره ما يجيكش الشباب. انا ديت هنا ماما خشين، même الخشن تاعها ماشي يجي غليظ بزاف. صاي تفهمنا الشيرات. وحاجه ثانية، ندو هاد السميد لهاد التشيشه ونقلوها كيما نقلو الطمينه، نقلو بصح حنا على شرط نقلوه شوية احمر، زعما طايب مليح. نديرو على نار هادية ونقلو السميد تاعنا. هاد الاكلات التقليدية تعلم الصبر، روحي دي وجيبي ودي وجيبي حتى السميد تاعك ولا التشيشه تاعك تقلا مليح وتديرو شباب، بصح على الشرط طيبيها مليح وما تحرقيهاش وما تروحيش تخليها تصهد لك. صاي شيرات، انا ولدي راه بعيد ربي يحفظه لي، وعيط لي قال لي ماما رسلي لي الطمينه، عفوا معكره. ما بغيت نديرها لها، هذه اول مرة شيرات نديرها ودرتها معاكم باش اللي ما يكونش تعرف ليها تعلمها معايا. المهم علاش؟ خاطش فيها فايده غذائية كبيرة وتشد الجوع، كي شغل تشد من تاكليها تما تجوعيش عن ساعة ولا في الساعة صاي، وما تخسرش، تقعد لك بالشهور، تقعد لك حتى العام كي تكون مخدومة مليحة، وكان تكون مخدومة مليح ما تفسدلكش حتى العام. المهم بها زمان يدوها صحاب العسكر، يدوها صحاب الجامعة، يدوها الحجاج، هما هي زريزري صاي شيرات. وهنا شوفوا هنا السميد ده بدا يدير اللون اللي انا باغاته كما قلت لك بشوية، وما تقليش السميد تاعك كنتي دايرة quantité كبيرة في رحبه، غيتحصلي معاه وتحرقيه ما يطيب ما تخدمي به على دفعات. وها هو النتيجة. وهنا كما قلت لكم اول مرة نديره، وكما يقول كون نشطح نطح. انا ما ديتش شوية وجربت، جبت كاع 2 كيلو تاع سميد ودرتها، ديت 2 كيلو تاع سميد كما قلت لك قليتهم، وهنا ندير عليهم 2 كيلو نتاع التمر. انا ديت هنا الحميره الشيرات، حنا في المنطقة تاعنا معروفين بحاجة اسمها الحميره. غسلتها كما قالت لي واحد النهار واحدة في فيديو تاع التركي، قالت لي ما قلتيش غسلته، ايه غسلته ونقيت له العلف وفورته. صاي شيرات ما تقولوليش ما تعرفيش، وفورته مليح كما قلت لك 2 كيلو تاع التمر، تمشي حتى تزيدي 2 كيلو و200 غرام حساب الحاجة. l'essentiel 2 كيلو تشيشه ب 2 كيلو تاع التمر. واللي ما عندهاش الحميره تقولي واش ندير، انا نقول لك واش دير. شتي الغرس اللي نديرو به المقرود، جيبيه وفوريه وديريه، ديري به الاخر، ديري به المعكره تجيك normal الشيرات. بصح واش انه الغرس خصه يكون ولا التمر خصه يكون من qualité شابه. وهنا درت قرصة ملح، وكاين اللي يزيد ليها فلفل كحل، وكاين اللي يزيد ليها فلفل احمر، وكاين اللي يزيد ليها الكمون، كل منطقة وكيفاه. خاطش هذه كاع معظم الجزائريين يعرفوها، باش ما تجيوش هاجمين عليا تقولي ما كانش اللي يعرفها غير حنا. هي غير الطريقة تتغير ولا الاسم، تفهمنا؟ وهنا شيرات درت بهذيك تاع البطاطا، ومن بعد خدمت بايديا، خاطش اليدين ماشي كيفهم، تجيهم فيهم بنه وتحصلي على نتيجة افضل. هنا كيما هكا تحوسي خلطي مليح حتى تجانس هذيك السميد مع. التمر، يدخلوا في بعضهم مليح. هذا هو السر. كيما هكا والله الشيرات لا ايديا شو نقول لكم، طابو حركوا بصح في وجه ولدي معليش. شيرات الكبده واعرة. يا رب يحفظ لنا وليداتنا. بمناسبة دخولهم اليوم الفصل الثاني، نتمنوا لهم النجاح والتوفيق يا ربي. شوفوا هنا الشيرات، هنا مازال ما درتش السمنة، هنا غير التمر والسميد ولا التشيشه. هنا من بعد ندير السمن. شوفوا الشيرات، كاين اللي يخدمها بالمارغرين والزبده، اللي يخدم بالمارغرين والزبده ما تشدلهش بزاف، تخسر له كي شغل ما خاطرش الزبدة والمارغرين فيها الماء، وهذيك المارغرين والزبده هذاك الماء تخلي لك المعكره تاعك تولي يابسة وما تشدلكش، ما تشدلكش كي شغل مده اطول. والمعكره والزريزري يبغوا الدهان تاع العرب باش تجيك شابه وتدي وفيها قيمة غذائية كبيرة. تبغي الدهان تاع العرب، واللي ما عندهاش الدهان تاع العرب تخدم معايا كيما هكا السمن. قداه تجي ام عاد فيها سمن ما نعرفش. شيرات l'essentiel انا دوبت وزدت حتى تحصلي على تقضي على خليط متماسك. صاي ما بغيتش الشيرات كاع نقطع الفيديو باش خليتكم مبتدئة تعرف كي دير تخدم. كيما هكا عركي مليح ولا دلكي مليح. شوفوا هنا كيما هكا ومازال خاصها السمن. عاد زدت دوبت كيما قلت لك، لا عندك دهان تاع عرب درتي l'affaire تجي بنا. واش نقول لكم، حنا نشربوها الشيرات باللبن ولا تاي ومحاضره كاع في المناسبات تاعنا في ولاية النعامه. بمناسبة ولاية النعامه، واحد النهار جاني commentaire في واحد الفيديو كنت دايرة تاني كوكلا تقليدية، واش كاتبين فيه ولاية النعامه شكون سامع فيكم بالجزائر في الجزائر. يا اختي انت ماكيش سامعه بينا، حنا كاين اللي سامع بينا وسامعين برواحنا اولا وثانيا وثالثا. وحنا صحاب النعامه مشريه بغا مشريه ولا عين صفرا بالدوائر تاعها بدواويرها بكلش. اختي همه وشان واصل وفصل وتراث وتاريخ وش نقول لك وكرم. واللي ماشي نهدر رمى نهدر هذه افضل معكره في العالم. تاع ما هي اللي افضل، متداولة بين الأجيال من ما إلى ما ومن ما إلى نحن. هي أنت بغيت دير معك؟ نديرها أنا نديرها. كاش ما نبعد على الدار شي سميد رقيق أنا. كما قال لكم ولدي جات بنا ولا أروع. وبالمناسبة في ولاية نعامة عندنا أكلات تقليدية بزاف متنوعة ومتعددة، وكل عرش كما حنايا كي شغل في ولاية نعامة حنا عروش. أنا غايت ليا الشيرات مشراوية غايت ليا وأفتخر. المهم كل عرش وليه تقاليده وليه ماكلته الخاصة. عندنا معكرة بصح كل واحد وكيف يخدمها، عندنا الرفيس كل واحد ويخدمه كيف يخدمه، عندنا الطعام الغليظ المردود كل واحد وكيف يخدمه، عندنا المخلعة كل واحد وكيف يخدمه. كما قال لك حاجة ما تكملش. واللي مازال ما ضافش ولاية النعامة راه مراطي. الهمة والشان والحرمة والكرم كما قلت لكم والجود. مشراوية من ولاية نعامة وأفتخر. المهم الشيرات كيما هكا ها قريبه توجد المعكره تاعي. حنا كي نديروا ليها الشيرات هي من التقليد، ولا تبغي تديها في كاش بلاصة ديريها كويرات كيما هكا، غير دويره كيما هكا تشبعك وتقنعك. المهم وكاين اللي يخليها كيما هكا بصح ملي تكون عندنا مناسبات نديروها بريستيج ونطبعوها ب les moules تاع السيليكون تنوعي كيما بغيتي. المهم لبنتها ما شاء الله وهمه وشان. l'essentiel الشيرات هذا هو الفيديو تاعي تاع نهار اليوم، نتمنى يكون عجبكم. غادي نخلي لكم فيديو تاع الزرزري في اخر الفيديو. مع الف سلامه.